طلاب، هسه عندي موضوع طالبين الطلاب الرابع العلمي اللي هو فصل المتجهات. اللي هو الفصل الخامس. الفصل الخامس. طبعا هذا فصل المتجهات لازم بالبداية تعرف شغلات هذني، اكو شغلات معيودة علينا خذيناها بذنيك المواضيع بذنيك المراحل. هذني لازم تعرفهن. مثلا الزاوية 30 درجة اللي هو sine ها 1/2 و cosine ها اللي هو جذر 3/2. هاي لازم تحفظها انت، تمام؟ وعندك مثلا ال pi على 4 اللي هي 45 اللي هو 1 على جذر 2، 1 على جذر 2، sine ها 1 على جذر 2، cosine ها 1 على جذر 2. طبعا ذن الزوايا حفظ. وال60 اللي هو ال pi على 3، sine 60 جذر 3/2 ونص، 60 عكس 30، تمام؟ وراح نجي المن 90 اللي هي pi على